السلام عليكم خوتي، ان شاء الله قاع تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. جيناكم باش راهم يقولوا صفحات الجرائد العالمية على الهاتريك تاع رياض محرز contre بيرنلي. الله يبارك على رياض محرز، يعني كاين بزاف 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 جرائد ولاو يهضروا عليه، يعني محرز طرطق الجرائد، خلى الجرائد كاع تهضر عليه. اكثر من 200 جريدة خرجوا في اقل من ساعة بعد مباراة مانشستر سيتي ضد بيرنلي. يعني العالم بالكل راهو يتسارع باش برك ينشر خبر على رياض محرز باللي راهو دار hat-trick. Bon خوتي، جيناكم باش راهم يقولوا الجرائد والصفحات. نبداو بالجريده الاولى. كما راكم تشوفوا هذه The Fourth Official، العنوان تاعها محرز يحصل على 10 دي بروين مع 9 تصنيف لاعبي مانشستر سيتي في النصر مقابل بيرنلي. تهضر على رياض محرز، واش راهي تقول؟ كان لاعب ليستر سيتي السابق بلا شك أفضل مباراة له هذا الموسم حتى الآن، حيث مزق دفاع بيرنلي إلى أشلاء في مناسبات متعددة. سجل أول ثلاثية له هذا الموسم أيضا. راهي تقول مزق، راهو يا خويا راهو طرطقهم، مزق دفاع بيرنلي إلى أشلاء في مناسبات عدة متعددة. يعني الهاتريك ال but الأول مزقو، ال but الثاني مزقهم، ال but ال troisième مزقهم. Bon نروحو للجريدة ال deuxième، ديلي ميل، العنوان تاعها تصنيفات اللاعبين تألق رياض محرز بثلاثية. هذه ما يهمناش، يعني المهم تألق رياض محرز. واش راح تقول ديلي ميل؟ حقق مانشستر سيتي الفوز الأول في الدوري الإنجليزي الممتاز منذ عيد الهالوين، وكان رياض محرز هو من أعطى بيرنلي أكبر عدد من الكوابيس. الكوابيس راهو رعبهم بهاتريك ولا أروع، رائع. واكتسح الجزائري شباك تمريرة من كيفين دي بروين في المباراة الافتتاحية، وسدد كرة لولبية خارج القائم بعد 22 دقيقة لمضاعفة تقدم أصحاب الأرض بعد أن اندفع إلى رمي التماس سريعة من كايل وولكر. يعني راهي تقول هنايا فين هي، راهي تقول عطاهم كوابيس وكابوس، هذا المنامات راهم ينوموا في رياض محرز بالهاتريك. نروحو دروكا لهادي ESPN، هذي العنوان تاعها مانشستر سيتي محرز جيد للغاية بالنسبة لبيرنلي، هل هذا هو الفوز الذي يجعل فريق غوارديولا يتقدم في الدوري الإنجليزي؟ تهضر على رياض محرز، راهي تقول مانشستر سيتي انجلترا لا يوجد شيء مثل هذه المباراة الإياب ضد بيرنلي، الحصول على مانشستر سيتي التهديف. ظهر فريق جون دايتشي في ملعب الاتحاد بعد أن خسروا زيارتهم الخمس الماضية بنتيجة 22-1. يعني مانشستر سيتي في آخر خمس مباريات ربحوا بيرنلي 22 مقابل هدف. وحتى مع معاناة سيتي من أجل إحراز الأهداف في الدوري الإنجليزي، إلا أنهم ما زالوا يسجلون فوز 5-0 بفضل جزئيا ورياض محرز قبعة خدعة. يعني الفضل جزئيا يعود لرياض محرز، راح تكون هذه ESPN. نروحو دروكا للموقع جول، واش راه يقول؟ ينضم محرز الى دروكبا وياكوبو اديبايور صلاح في القائمة الحصريه للدوري الانجليزي الممتاز. قدم دولي الجزائري الدولي أداء رائع للمواطنين وحقق إنجاز كبيرا في هذه العملية. كانت مباراة الافتتاحية لرياض محرز في فوز مانشستر سيتي على بيرنلي 5-0، وهو هدفه رقم 100 في الدوري الممتاز، يعني هدفه رقم 100. ضمن هذا الإنجاز أصبح سادس لاعب إفريقي يصل إلى هذا الإنجاز بعد ديدي دروغبا، إيمانويل أديبايور، ياكوبو أيجيبني ومحمد صلاح وساديو ماني. يعني رياض محرز السادس، يعني دخل في القائمة تاع أفضل الهدافين. وافتتح اللاعب الجزائري دولي التسجيل في مواجهة فريقه ضد كلاريت في الدقيقة 6 بعد أن أرسله كيفين دي بروين. نروحو دوكا لهذه الجريدة، العنوان تاعها تقييم لاعبي مانشستر سيتي بيرنلي محرز 10/10. هذه ما يهمناش. قدم رياض محرز مباراة رائعة أمام بيرنلي حيث ساعد هاتريكه مانشستر سيتي على إكمال الفوز 5-0 على ضيفه الدوري الممتاز يوم السبت. كان مانشستر سيتي في المقدمة منذ بداية المباراة ضد بيرنلي، وكافأ في الدقيقة 6 عندما وجد كيفن دي بروين رياض محرز الذي سددها بهدوء. يا ما هو محرز عنده لمسة سحرية، يعني لمسة spéciale خاصة برياض محرز من بعيد 1 كيلومتر 4 كيلومتر كي تشوف اللمسة تاع رياض محرز باينة باينة بلي رياض محرز. تحكي على رياض محرز واش تقول؟ نزهة مثالية. ايوا نزهة ما محرز داهم راهو خلاهم يترعضوا. نزهة مثالية لمحرز الذي يبدو أنه يمتلك موهبة الأداء أمام بيرنلي، تعني هاتريك أنه سجل الآن 6 أهداف في آخر 3 مباريات له في الدوري الإنجليزي الممتاز ضد بيرنلي. حقق كل أهدافه بشكل جيد مع اللمسات الأخيرة التي لا تشبهها شائبة. لكن أهم ما يميزه كثاني حين التقط الكرة في المربع على اليمين من رمية تماس كايل وولكر، هنا يحضر الهدف الثاني تاع رياض محرز اللي ضربوا poteau but، أن يداعب المدافعين في الماضي ويضعها في الزاوية البعيدة. لعب 6 تمريرات رئيسية أيضا، وكان من السهل الحصول على مساعدة منه في أي يوم آخر له. من مشهد رائع أن ترى الجزائري يغني، يعني راهو كان يغني. نروحوا لك على سيتي اكسترا، راكم تعرفوها مقربة مانشستر سيتي. تهضر على رياض محرز. رياض محرز يتدفق على أول ثلاثية في مانشستر سيتي، يكشف أيضا عن الهدف المفضل. بو خوتي ما كملتش هذه الجريدة، بصح الهدف المفضل يعني اللي اختاروا رياض محرز هو الهدف دي بالراس، لأنه كان لهم نختاروا، لأني ما كين سجلت بزاف بالراس. خوتي هذا هو الفيديو اللي عندنا اليوم، يعني رياض محرز خلى الجرائد كاع يهضروا عليه. خوتي نتلاقاو في فيديو جديد، ما نطولش عليكم، السلام عليكم.